سيدي، كاينين المغاربه، الجزائريين، التوانسة والعديد من الجنسيات بلا ما يدوزوا l'examen civique. ماشي حيت هما مراض ولا عندهم شي handicap، لا، هما تبارك الله صحاح وما عندهم حتى شي مشكل. وغنزيدكم، ما غاديش يدوزوا حتى le test ديال ال français، سواء ال A2 ولا ال B1 ولا كيما كان، باش يشدوا la carte ديالهم. وغنزيدكم الثالثه، ما غاديش يسينيو حتى داك l'engagement، ديك l'attestation d'engagement républicain، ما غاديش يسينيوها، directement كيشدوا la carte ديالهم. Alors اخوان، الله يجازيكم بخير، كما العادة الى عجبكم المحتوى ديالي ما تنساوش ديروا abonner، شي commentaire، شي قليب باش تشجعونا. حنا دائما كنبغيو نوصلوا لكم الصورة وشي حاجة اللي كاينه وتستافدوا منها. Alors الناس اللي مزوجين، OK، par exemple انايا عندي par exemple الجنسية مغربيه، OK، والزوجة ديالي عندها الجنسية ديال اسبانيا. جينا استقرينا هنا في فرنسا، OK. الزوج ديالي، par exemple الزوجة ديالي جات استقرت في فرنسا، عندها الجنسية اسبانيه، وانا عندي غير carte séjour ديال اسبانيا وعندي passeport ديالي مغربي. فاش كنجي لهنايا لفرنسا كنستقر مع الزوج ديالي، مع الزوجة ديالي، نهضر على الراجل والمراة même temps، بحال بحال، سواء الراجل سواء المراة. فاش كيستقروا هنايا، الزوجة ولا الزوج كياخذ directement la carte ديال 5 سنين فاش كيكون bien sûr الزوج خدام، وما كيطبقش عليهم القانون الفرنسي، كيطبق عليهم القانون الاوروبي. ça veut dire ديك الزوجة واخا عندها la carte ديال اسبانيا، ما عندهاش الجنسية ديال اسبانيا، كتاخذ la carte ديالها ديال 5 سنين بلا ما دوز l'examen civique، بلا ما دوز لا test ديال ال français، بلا ما دوز حتى شي حاجه. كيطبق عليها القانون الاوروبي، والقانون الاوروبي كيحميهم. وفاش كتكمل لك ديك la carte ديال 5 سنين، عندك الحق تطلب la carte permanente هنا في فرنسا، وكيعطيوها لك بلا test ديال ال français، بلا تسيني لا ديك l'attestation ديك ديال l'engagement républicain، بلا ما دوز لا ال B1 لا ال B10 لا والو، كتشدها sans engagement، sans rien du tout. Alors اخوان، الناس اللي عندهم الجنسيات اخرى، مزوجين بواحد ولا بوحده عندها الجنسية اوروبيه، راه ما كدوزوش على القانون الاوروبي، على القانون الفرنسي، كيطبق عليكم القانون الاوروبي، والقانون الاوروبي كيعفيكم على جميع les tests ديال ال français ولا l'examen civique ولا اي حاجه، ما كتكونوا معفيين. ولكن الناس اللي مزوجين بواحد عنده الجنسية الفرنسية كيطبق عليه القانون الفرنسي. واحد ساكن هنا في فرنسا، ما عندوش لا زوجه لا والو، ولكن ساكن هنا في فرنسا، مزوج لا فرنسية ولا مزوجين جوج مغاربة عايشين هنايا، كيطبق عليهم القانون الفرنسي. الناس اللي مزوجين بالناس اللي عندهم جنسيات اخرى كيطبق عليهم القانون الاوروبي، والقانون الاوروبي كيعفيكم على كاع جميع les tests ديال ال français. والسلام عليكم. بارطاجيوها للناس حيت كاين بزاف ديال الناس اللي كيسولوني: راه انا مزوجه بواحد عنده الجنسيه، واش عندي الحق ولا ما عنديش؟ المهم هادشي اللي كاين الاخوة والاخوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.